يا ميت اهلا وسهلا بالشباب. تسلم يا شيخ مالك، تسلم. الله يسلمك يا عيني، الله يسلمك. انه ليش انا كل ما بشوفكم بفرفح قلبي ما عم بفهم. الله يديمك يا شيخي. صحة وعوافية على قلبك. ايش لي هالمرة شيخكم بده منكم شغلة، هالشغلة بدها رجال، ورجال ما بتهب. وصلت لعيونك، مرنا بس. عندكم روحة على المقبرة. هلا شيخي بهالليل؟ ايه بهالليل. شو خفت؟ لا شيخي شو خفت، الله يسامحك، أنا قلبي حاضر لعيونك. والله بعرفك رجال، رجال ترباية رجال كمان. على كل لا تخافوا، رجلي على رجلكم سوا. يا حي يا قيوم. بسم الله. والله طرشتني طرش هالام سعيد اليوم، كأنك ما عاد فتحت لي سيرة النصيب واللي بده يصيب. إن شاء الله بيصيبك كومة بارود بنص بب عينك. بلش الجد. كمان طرشتك معي شكلها. من بكرة لعند الشيخ مالك وبتشوف شو النية. أهلين شيخي، أهلين شيخي. والله كنا هلا بسيرتك. أهلين شيخي. الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم. الله وبركاته. كنتوا بسيرتي معناتها أنا ابن حلال. يا ابن حلال ومكتر شيخنا. طبعا. الله يعطيكم العافية. تفضل شيخ. الله يسلمك. شرف شرف شيخنا. شو خير شيخ؟ يا رب. لوين رايحين الشباب؟ الشباب طلبوا مني يجوا بهالليل يزوروا قبر جدهم، يقروا الفاتحة. قروا الفاتحة معهم، الله يرضى عليكم. بهالليل؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. اي والله يا شيخنا لك نصيب بهالشايات. والله يا أخي الظاهر ما في شيء. بدك تدور على تراب يكون طري والعشب اللي عليه ما يكون قديم. روح روح خلينا نحفر وندور، روح. ماشي أخي حاضر. مناع، مناع. ليك ليك مثل ما وصانا الشيخ مالك، ما بتجيب سيرة لمخلوق، حتى هدول اللي قاعدين معه اصحك تفتح تمك قدامهم بحرف. ماشي؟ أمرك أخي.